السلام عليكم. تعلم عزف سولو الچوبي، ايقاع چوبي، الآلة مزمار او اي آلة تعطي روحية حلوة بالعزف. اول شي راح نبدأ الحركة الاولى. لازم نشارك عندنا هذا البول، المقام، راح نبدي نثبت ثلاثة اصابعنا بهاي الوضعية، لان ثلاثة بهاي الوضعية. شلون راح تكون الحركة؟ راح تكون الحركة هيك. الحركة الثانية راح نثبت هذين ثلاث اصابع بهالطريقة. شلون راح تكون؟ راح تكون هيك. الحركة الثالثة عندنا هسه نشغل الايقاع. عندنا حركة حلوة همات بالچوبي، اعتقد انبارية. راح نشرق بيها سي للبال اللي نستخدمهن، بس ذني. شلون راح تكون؟ راح نكون نثبت الابهام اللا وراح نبدي من الميم. شلون راح نتقدم؟ بول بول واحد واحد. يعني شلون راح تكون؟ راح تكون هسه شو راح نسوي؟ بدال هذا المقطع اللي هي البالة من هنا لهنا، بدال هذني راح ندنيها، يعني نصعدها طبقة بغل واحد. راح يصير من هنا نثبت الابهام على الصول، وراح نبدي من الراي. شلون راح تكون؟ راح تكون هيك. هذا المقطع الثاني. هسه نشغل الايقاع مالته. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسون دعم القناة، like، share، subscribe، وشكرا.